الا طحين. خنزوري صيح صحبانك هسه اصيحهم. انت ضعيف. انشبله خنزوري صاحني يلا. يمتى اخر مرة سبحت؟ من ماتت عمتي. شقد وسخ، لا تطيح وابتلي بيك. الا اغلبك، غلبتك. yes، واه راح افوز. خنزوري صاحني يلا يا شباب. الا طحين. ولد جيك ما مو قلت لك هسه يجون؟ بعد ما وصلوا للنهاية وهم متعطشين للدماء، خلص الوقت.